السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نور الدين في قناة نور إلكترونيك. اليوم كاين التلفاز سامسونج 32 بوصة. كما ترون هذه هي الشاشة LED 32 بوصة سامسونج. هذا التلفاز متوقف تماما على اللمبة الحمراء، ولكن عندما تضغط على التليكوموند في الباور في التليكوموند تنطفئ اللمبة الحمراء، ولكن التلفاز لا يقلع، لا يشتعل. كما ترون الليد لا تشتعل، حتى البيانات في الصورة ليست موجودة. وعندما أضغط على التليكوموند كي أطفئ التلفاز لا ينطفئ، يعني كيتبلوكا. هذا هو المشكل اللي كاين في هذا التلفاز، يقع له البلوكاج في المذر بورد. إن شاء الله سوف أبدأ بفتح هذه الشاشة حتى ترون كيف يتم إصلاح مثل هذا المشكل في هذه الشاشة إن شاء الله. كما ترون هذا هو الموديل ديال هذا التلفاز، تلفاز سامسونج 32 بوصة. هذا نوع جديد لهذا التلفاز، مقلد للتلفازات ديال الشينوا. التلفاز يوجد فيه فقط مذر بورد واحدة، فيها باور سبلاي وكارت مير، يعني مذر بورد مجموعة فيها كل شيء. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال التلفاز من الداخل كما ترون. إن شاء الله سوف نبدأ بفحص هذه الشاشة إن شاء الله حتى نتأكد أين يوجد العطب في هذه التلفاز. سوف نبدأ إن شاء الله بقياس بعض الفولتيات. سوف نتأكد إن شاء الله من فولتيات 12 فولت و 3 فولت و 5 فولت وشي تقريبا 100 فولت ديال الباكلايت. إن شاء الله سوف نتأكد أن هي موجودة أم لا. سوف أقيس الفولتية ديال SPE ديال الفلاشة. توجد هناك 3 فولت، يعني جيد، 3 فولت موجودة. هذه هي الإضاءة، فولتية ديال الباكلايت موجودة 100 فولت و 60 فولت موجودة، يعني أن المذر بورد والباور سبلاي مزيانين، يعني كان في شي مشكل في تقريبا الفلاشة أو أو, أو الباكلايت. نشوفوا إن شاء الله. التلفاز يقع له مشكل كالتبلوكة عندما أطفئ هذه الشاشة، ولكن لا تريد أن تنطفئ، تبقى بلوكية. كما ترون أضغط على الريموت أو التليكوموند، لا تتحرك، لا تستجيب كما ترون. يعني هذا المشكل العطب يوجد في SPE، يعني السيركوي الفلاشة. سوف أبدأ بتغيير هذا ال SPE إن شاء الله، وسوف أوريكم طريقة كيف يتم إصلاح مثل هذا المشكل. الآن سوف أنزع ال SPE، الفلاشة ديال هذا التلفاز. للإشارة فقط ال SPE ديال الفلاشة. سوف أبدأ بتغييره إن شاء الله، لأنه هذا الأصلي ديالها ديجا وقع ليها نفس المشكل ديال هذا التلفاز. عندما جربته وجدته لا يعمل جيدا، واضطررت لاستبداله SPE آخر جديد. حتى هذا التلفاز إن شاء الله سوف أجرب هذا SPE هل هو يعمل جيدا أم لا. الآن سوف نجرب بعد البروغراماتور ديال الفلاشة. سوف نجربه إن شاء الله هل هو يستجيب أم لا. كما أرى لا يستجيب. سوف أبدل
ب اس بي اي اخر ان شاء الله. هذا اس بي اي ديال الفلاشة سوف استبدله بهذا الاس بي اي ديال هاد الكارت مير، يعني راح اضطررت اني انزعه من هاد الكارت مير ديال هاد التلفاز الاخر. الان هذا يستجيب كما ترون انه يعمل جيدا. سوف ننتهي ان شاء الله من هاد الفلاشة ديال هاد اس بي اي. إشارة فقط هاد المذر بورد ديال هاد التلفاز تقريبا تشبه المذر بورد ديال التلفاز الشينوا ديال تشاينا ديال الشينوا، يعني نفس لا ميثود ديال التلفازات ديال الشينوا كيجمعوا لاليمونطاسيون مع الكارت مير بجوج كتولي كارت مير وحده، يعني نفس الطريقة كيديروا فيها الاي اس اي ديال الفلاشة كما كتشوفوا. هو اغلب البروبليم اللي كيكون في التلفاز ديال الشينوا هو السيركوي ديال الفلاشة. حتى التلفازات دابا الجداد ديال سامسونج كيستعملوا نفس التكنولوجيا، يعني كيديروا واحد المذر بورد. داكشي علاش ولا فيها حتى هي نفس المشكل ديال هاد الفلاش. دابا ان شاء الله سوف ابدا بتلحيم هاد اس بي اي باش نكملوا ان شاء الله هاد التركيب ديال هاد السيركوي ان شاء الله. هاد التلفاز سهل جدا في الاصلاح، لانه يوجد فيها فقط مذر بورد وحده. اغلب المشكل اللي كيكون في هاد التلفاز هو هاد المشكل ديال الفلاشة والمشكل ديال الباك لايت ديال لي ليد، هو المشكل ديال هاد سامسونج. هاد الجداد دابا هذا هو المشكل اللي فيهم. سوف نبدأ بتجربته ان شاء الله. دابا الان بدأت الباك لايت تشتعل، يعني الحمد لله التلفاز شغال. سوف أوريكم إن شاء الله الصورة حتى تتأكدوا. كما ترون التلفاز يعمل جيدا، لم يعد هناك مشكل. كما ترون التلفاز شغال، ينطفئ الآن الحمد لله. يعني أستعمل تيليكوموند وهو خدام، إلا ويشتعل جيد. يعني كما ترون طريقة سهلة جدا. عليك فقط سوى تغيير هاد الاس بي اي الفلاشة وتفليشه بالبروغراماتور فقط. هذا هو الحل الوحيد اللي كنستعمل هذا المذر بورد ديال الشينوا ديال سامسونج. اللي عنده هذا المشكل هذا راه كيكون فيها اما اللمبه الحمراء ما كتشعلش كاع نهائيا، اما كتشعل وكتطفى، وإلا طفات ما تقدرش تتحكم فيها بالتليكوموند، ولا كتشعل بولا حمراء ما تقدرش تطفيها ولا تشعلها، كتبقى ديما اللمبه الحمراء شاعله. يعني هذا هو البروبليم اللي كاين في هاد الشاشات هادو. حيت في الاول فاش كانت جات عندي نفس هاد الشاشه هادي، كنت حكمت عليها في الاول بان المذر بورد او الكارت مير خصني نبدلها، وقلبت عليها ما لقيتهاش. وفي الاخر مشيت قلبت عندي في الاورديناتور في البيسي، لقيت بان عندي الفلاشة ديال التلفاز، وقلت تما ربما نجرب ليها الفلاشة، وجربت ليها الفلاش وخدمات. يعني الحمد لله. يعني هاد المشكل هذا راه سهل جدا، غير الانسان يدير هاد التجربة هادي راه مزيانة. الحمد لله تم اصلاح المشكل اللي كان في هاد التلفاز، لم يعد هناك عطب في هذه الشاشة الحمد لله. كما ترون الصورة جيدة، لم يعد هناك مشكل في اللمبة الحمراء أو البلوكاج ديال المذر بورد. لمن أعجب هذا الفيديو يدير لايك الفيديو، يشارك معنا في القناة ديال نور إلكترونيك، ويفعل الجرس، ويدير سبسكرايب في القناة باش يوصلوا ديما جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو.